الالتفات في الصلاة اختلاس من الشيطان، فإياكم والالتفات في الصلاة، فإن الله تبارك وتعالى يقبل على العبد إذا قام في الصلاة، فإذا التفت قال الله تبارك وتعالى: يا ابن آدم عمن تلتفت، يقولها ثلاثا، فإذا التفت الرابعة أعرض الله عنه. وسئل الإمام الصادق عليه السلام في قول الله تعالى: فأقم وجهك للدين حنيفا، قال: قم في الصلاة ولا تلتفت يمينا ولا شمالا. وفقنا الله تعالى لمراضيه ولكل خير، وجعلنا وإياكم جميعا من المصلين المخلصين، ونسأله القبول، كما نسأله أن ينصر مجاهدينا ويعجل فرج وليه الإمام المهدي المنتظر، أرواحنا لتراب مقدمه الفداء، بفضله وبفضل الصلاة على محمد وآل محمد.